لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الإشعارات حتى يصلكم جديدنا لحظة بلحظة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم سيرغاس ميكرو. هاد لا فيديو لا بلوز امبورطونت بالنسبة لا فورماسيون لينكس، لأنه غنهضروا على واحد لا نوسيون اللي هي تري امبورطونت في لينكس اللي هي لا دوكيومونطاسيون. سو ويندوز ما عندهاش لابيتود أننا نقراو لا دوكيومونطاسيون. بارفوا لي لوجيسيال كيجي معاهم لا مود دو بلوا ما شكون اللي كيقراهم حتى واحد. سو لينكس lire la doc doit devenir un réflexe. Fait la formation de Linux, on trouve la plupart des commandes, mais la plupart des paramètres les plus utilisés. Mais impossible à oublier les commandes les paramètres ديالهم كاملين. بالنسبة les commandes les moins utilisées, كنصحكم تقراو le manuel وليو تمشيو تقلبوا في الانترنت على لي فوروم ديال لينكس. لو مو اللي كاين في لو تيتر ديال RTFM تيقولوا لي زيكسبير في لينكس لي ديبيتون بحالي اللي معناه lire le manuel pour trouver ce que tu cherches. نمشيو بزاف نشوفوا كيفاش تقراو لو مانيوال على بركة الله. La commande magique اللي كتمكننا نشوفوا لا دوكيومونطاسيون سي مان. كيعطيوها كوم بارامتر لو نون ديال لا كوموند اللي بغينا نشوفوا ليها لا دوكيومونطاسيون. باغ اكزومبل مكادير. فوالا اونطري. دونك هنا كتعرفش لنا لا باج ديال لا دوكيومونطاسيون فيها اي حاجه كنحتاجوها على لا كوموند مكادير. دونك باش نديبلاصاو في هاد لا باج كنخدمو بحال لا كوموند ليس اللي شفناها في واحد لا فيديو بريسيدونت. دونك اسباس باش نديبلاصاو باج بار باج، فلاش با ou bien فلاش او باش نديبلاصاو لين بار لين ou bien اونطري باش نديبلاصاو اون با لين بار لين. دونك كاينه لا توش باج اب باش نديبلاصاو بلا باج او باج داون باش نديبلاصاو اون با. دونك هنا تيافيشي لنا لا لين فين وصلنا حاليا سي 43 sur 59. دونك pour obtenir le help نديرو اش pour quitter كيلون. دونك باش نقلبوا على ان مو كنديرو سلاش لو نون اللي بغينا نقلبوا عليه باغ اكزومبل مكادير اونطري. دونك فوالا تيافيشي لنا تو لي مو اللي فيهم مكادير كما كتلاحظوا. دونك باش نكيتيو كنديرو كيلون. دونك نرجعوا لا دوكيومونطاسيون كنلاحظوا هنا عندنا بزاف ديال لي سيكسيون. اول هاد لي سيكسيون هي نيم اللي كتعطينا لو نون اكزاكت ديال لا كوموند. في هاد لوكا ميك ديريكتوريز. كاينه لا سيكسيون سينوبسيس اللي كتعطينا جميع الحالات اللي ممكن نستعملو مع لا كوموند مكادير. وكاينه لا ديسكريبسيون اللي هي لا سيكسيون لا بلو غروند في لا دوكيومونطاسيون كتعطينا اون ديسكريبسيون على لا كوموند مع اون ديسكريبسيون على لي زوبسيون اللي غنستعملو مع لا كوموند. فوالا دونك سو سون دي زوبسيون. عندنا اون اوتر سيكسيون اللي كتسمى اوفر اللي فيها لوتور ديال لا كوموند ريبورتين بوكس. دونك في هاد لا سيكسيون كنلقاو لي ليان بور كونتاكتي لوتور ديال لا كوموند au cas où لقينا دي بوغ في لا كوموند. لا سيكسيون كوبيرايت دونك لا بلوبار دو طون كتكون سو لا ليسونس جي بي ال دونك سي با ان بروبليم. دونك كنلقاو ايضا سي اولسو. دونك في هاد لا سيكسيون كنلقاو دوطخ كوموند اللي عندها غولاسيون مع لا كوموند اللي كنقلبوا عليها او بيان لا دوكيومونطاسيون في الويب فين نلقاوها. دونك هادو هما لي سيكسيون اللي كتكون منهم لا دوكيومونطاسيون سو لينكس. لا بلوبار دو طون كنخدمو سولمون في هاد 3 سيكسيون نيم سينوبسيس ديسكريبشن. سينوبسيس باقي نرجعو ليها. دونك اون ديرو كيلون بور كيتي لا باج. دونك الا لاحظتوا لا دوكيومونطاسيون اكريت اون اونغلي. دونك نحلو واحد البارونتيز. لونغلي انديسبونسابل للناس اللي بغاو يخدموا في لافورماتيك واللي بغاو يمشيو بعيد في لافورماتيك. او موان لونغلي تكنيك. بور فاميلياريزي مع لونغلي تكنيك راه ماشي شي حاجه صعيبه. دونك انسد لا بارونتيز ونرجع. دونك في واحد لا فيديو بريسيدونت هضرنا على مكادير قلنا ان لا سانتاكس ديالها هي هادي موا اوبسيون. هاد اوبسيون فاكولتاتيف ممكن نديروها ممكن ما نديروهاش. اسباس وكنعطيو لو نون ديال لو ريبيرتوار اكريي باغ اكزومبل دوس. هادي هي لا سانتاكس ديالها. فين لقينا هاد لا سانتاكس انطلاقا من لا دوكيومونطاسيون. دونك مان مكادير لا سيكسيون سينوبسيس اللي بينا عليها البنات هي اللي كتعطينا لا سانتاكس اكزاكت ديال كوموند. دونك مكادير ما عندهاش بزاف ديال لي سانتاكس عندها سانتاكس وحده. دونك كنديرو مكادير سي لوجيك لو نون د لا كوموند كنتبعوها اوبسيون. هاد اوبسيون اونتر كروشي يعني ممكن نديرو اوبسيون وممكن ما نديروش. وعندنا هنا 3 بوين ممكن نديرو اون اوبسيون ممكن نديرو 2 ممكن نديرو بزاف. داكوغ عندنا ديريكتوري لو نون ديال ديريكتوري اكريي. انا كتلاحظوا راه سولينيي وما عندوش لي كروشي. دونك سي اوبليغاتوار ان نديرو او موان ان نون ديال ان ديريكتوري. وكاين 3 بوين يعني ممكن نكريو بلوزيور ديريكتوري. دونك هنا الديسكريبسيون كتعطينا لي زوبسيون بوسيبل مع لا كوموند مكادير. دونك هنا عندنا موان ام مود عندنا موان بي بارنت. الى عقلتو فاش هضرنا على مكادير درنا واحد
arborescence des dossiers grâce le paramètre -p, -v verbose, je vous vais tout de suite. Donc, il me dire par exemple -v, par exemple dos 1, entrée, voilà. V كتستعمل مع بزاف ديال لي كوموند اللي كتعني parler beaucoup. هي هادي il me dire donc عطاتنا بلي راه كريات لنا لو دوسيي اللي سميتو dos 1. ناخدو un autre exemple donc man cp donc cp kp files and directories donc synopsis ديالها عندها 3 syntax. السنتاكس الاولى كنديرو النون ديال لا كوموند ممكن نديروها مع اوبسيون وحده او بيان بليزيور ممكن نديرو لوبسيون موان تاي الا بغينا نعرفو موان تاي ماجيسكول اش كتصلح غنشوفو لا ديسكريبسيون بيان سور سورس اوبليغاتوار اي ديستيناسيون اوبليغاتوار دونك ممكن نديرو سي بي كذلك مع دي زوبسيون وممكن نديرو بليزيور سورس ديستيناسيون وحده troisième syntaxe ممكن نسويتشيو ديريكتوري مع سورسز لي دو syntaxe الاولى كنسبقو لا سورس على لا ديستيناسيون مي في troisième syntaxe سبقنا ديريكتوري على سورس mais avec l'option -t minuscule. Là, on a maintenant les crochets, donc c'est obligatoire. Et la vraie c'est pour directory à la source, obligatoire on dirait l'option -t. Et bien sûr, on peut dire plusieurs fichiers. On a un exemple, donc cp -v pour parler beaucoup, p je switch aux source ma destination. Donc on a destination il y là, donc dos 1. La source, on a par exemple fichier 1, fichier 2, entrée, voilà comme vous pouvez voir, on a fichier 1, coupe le dossier 1, et le fichier 2. Donc je fais man apt-get, on a installé les paquets, donc apt-get apt package handling utility. La nouvelle بالنسبة للapt-get أن l'auteur ديالها حاول أنه يجمع لا syntaxe في syntaxe وحدة. C'est bien ça, mais c'est difficile à lire. Donc, je vais à quoi ressemble apt-get. Voilà. Donc, donc, apt-get. C'est logique, le nom de la commande. Donc, les options. Bien sûr, c'est optionnel. On donne les crochets. L'option -o. Donc, l'option -o facultatif. On a les crochets. Donc, il y a -o. Il y a un paramètre. Il y a le paramètre. راه souligné كذلك هو مثال بالنسبه لموان سي موان تي اي موان ا دونك بينا نعرفو موان ا او بيان موان او او بيان موان سي او بيان موان تي باش كيصلحو غنشوفو لا ديسكريبسيون ديال لي بارامتر دونك الجديد اللي باغي نهضر عليه هي هاد لا سيكسيون هادي اونتر لي زاكولاد عطانا لي بارامتر بوسيبل مع apt-get وكنلاحظو هنا واحد لا بار فيرتيكال اللي كتسمى اون اونغلي بايب كتعني ou logique. Donc, on peut dire apt-get, ou bien upgrade, ou bien install, ou bien remove, ainsi de suite. Donc, là, déjà, je fais apt-get que je installe là. On peut dire apt-get, par exemple, install, le nom du package. Donc, on va voir les différentes possibilités de les syntax. Dans la description de la vidéo, on va le résumé de la section synopsis. Donc, بالنسبة la commande man كنعطيو comme paramètre la commande اللي بغينا نقلبو على plus d'informations عليها. Donc supposons أننا ما كنعرفوش le nom de la commande كيفاش غنديرو كاينة la commande à propos. Donc à propos باش نقلبو على le nom ديال la commande اللي بغينا نستعملو. Par exemple نقصو ولا نزيدو في الفوليوم دونك ما عرفناش la commande غنديرو à propos sound. Voilà entrée. Donc هنا voilà donc عندنا هنا sound card mixer. For Alza, donc on dirait man Alza mixer entrée. Donc il y a des syntaxes il me can dire Alza mixer ou bien avec des options les moins facultatives, les options -c, -d, -v et -g. Donc on dirait kilo, donc on dirait Alza mixer entrée. Donc هذا هو الفوليوم ديال la carte master. بغينا نزيدو في الصوت نديرو فلاش او بغينا نقصو فلاش با دونك بغينا نمشيو بي سي ام اي كنمشيو droite لاين droite بيان غوش دونك هنا عندنا اف 1 pour help اف 2 système information اف 6 select sound card échappe باش نخرجو دونك échappe فوالا دونك كنترول ان
Donc, le manuel, les plus utilisés, c'est man avec à propos. Mais il y a d'autres façons. La plupart des commandes acceptent le paramètre "-h". Donc, on dirait le nom de la commande avec le paramètre "-h ou bien "-help". Voilà. Donc, je vous des exemples. Donc, je vous l'exemple de "get". Il est difficile de faire mal. Donc, "-h". Entrée. Donc, je suis là. Voilà. On va faire apt-get كنستعملوا des options وكنعطيو la commande install ou bien remove. كتلاحظوا la présence ديال pipe وكنعطيو le package ou bien deux packages ou bien plusieurs packages, c'est optionnel. Donc هنا كتعطينا une petite description على apt-get. هنا كتعطينا une petite description على les commandes les plus utilisées. Donc كاينه update, upgrade, install, remove, purge, auto remove, dist upgrade, ainsi de suite. Donc voilà, CTRL N. Donc le help c'est un complément de la commande man. Parfois ما كنفهموش une commande في la documentation كنزيدو نقلبو في l'aide pour bien comprendre la syntaxe. كاينه une autre commande اللي هي what is هي une sorte ديال man mais كتافيشي لنا seulement la description الاولى ديال la commande. Par exemple what is mkdir. Donc voilà, عطاتينا seulement le rôle ديال mkdir c'est make directories. What is cp. Voilà, copy files and directories. Bien sûr la documentation راه كاينه في l'internet اللي ما عندوش un système d'exploitation Linux. La vidéo ديالنا وصلت للنهايه ديالها. Je vous remercie pour votre attention. À la prochaine, Inch'Allah.